بسم الله الرحمن الرحيم. Plaquette frein باش نشرجيوها، ما لقيناهاش في السوق، مش كل شيء موجود في السوق. ناخذوا disque embrayage، كرهبة سيارة ولا شاحنة، معناتها ماذا بينا شاحنة باش تكون متينة شوية، ولا نشريوه هذا ال garniture هذا يبيعوا فيها، تكون ماذا بينا متينة شوية. ماذا بينا نخدموها، ما نخدموهاش بال machine بالماكينة، لا نخدموها ماذا بينا بال manuel باليد، خاطر ال matière هذايا فيه ال fibre، فيه l'amiante، و l'amiante هذايا يمرض، نستحفظوا على رواحنا. ماذا بينا الماشينة لا، الحديد هذايا ما يسالش، الحديد نجمو نخدموه، نكبسوها لهنا في منقلة، ماذا بينا بالتنكيس، نقرب لهنا شوية. شاهدوا كيفاش عملناها بالتنكيس باش ال plaquette ما تزلقش وتتنحى تتقلع، ويدخل matière معناتها اللي هو l'aramétal باش نخدموا به ال colle هذايا. فما l'aramétal، فما colle اخر spécial. هذايا ال garniture ماذا بينا ما نخدموهاش هي فيها نقب تعاوننا، نخدموها manuel manuel. شوفوا كيفاش باليد، خافوا ولا نستنشقوه هذاك يمرض، استحفظوا مليح. شوفوا كيفاش التنكيس يكون، نتبعوا العجلة وين تدور وال plaquette كيش تجي، نخدموها نحرصوها شوية هكا بالطول، هكا ظاهر البلايص بلايص، نغرقوها شوية به، ونخلطوا l'aramétal نتاعنا، ما نعملوش جاري برشا وما نعملوش يابس برشا زادا. به شوفوا كيش نخلطوا، مش كل شيء قلنا نوجدوه في السوق. Plaquette frein احيانا معناتها انسان يقعد بلا frein، ماذا بيك client الحيرة فيه هذايا cycliste يجيه client ما عندوش frein، يشوف يتصرف له، اول حاجة يقديها له ال frein، يجيه ماذا بيه ما يرجعوش على frein، ال frein ينجم يتسبب له في حادث لا قدر الله. معنا ال client الحرفاء نتاعنا ماذا بينا نعاونوهم في الفرانات خاصة، حاجة اخرى ما يسالش قول له ارجع لي، اما في ال frein اتصرف. شوفوا كيفاش ناقصه شوية بودر باش تشدنا مليح. نجيو لهذه زادا ندهنوها كيف كيف، نخليه كبش بالكدا، نعديو عليه نمشيه ونجيبو. نحطوها مصاوبه، بعد كي ما نحطوهاش في المنقله، ما ننزلوش عليها، ننزلو عليها بيدينا ونخليوها تشيح في عقلها هكاك. بعد نقديو الفرده الاخرى والسلام.